حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم الفيديو عبارة عن راح اوريكم الاشي اللي ربحته كمان من التحديث الجديد. طبعا انا اصلا رابحة هدول، هاي وهاي، هاي السكينة وهالطخ. طبعا اللي بيعرف انه انا ضلت اجمع بين اوصل اشي بدي اياه كمان. راح اخذ هذا الطخ معكم كمان. Yes، okay، راح احطه بسيب الباقي معه. طبعا ما بعرف ايش طلع لي. Okay، راح نلعب معكم. طبعا في سلسلة انا عملتها واللي هي تبعت اطلب مني بماينكرافت اني انا اكتبها. فطبعا في اسماء والله، يعني في اسماء ما عرفت امنهم لان عندهم كثير. بس راح اكمل، انا ما راح اني راح اوقف عند الاسم اللي كملت خلاص، لا راح اكمل. بس ان شاء الله بعد يعني هذا الفيديو يمكن اصور كمان، اصور لكم تكملة الجزء يعني. Wow، مزبط السكينة على قده كبير. Okay، أخيرا راقبة لازم نموت عنه. Okay، طبعا guys ان شاء الله يمكن قريبا قريبا اني اشحن روبوكس. طبعا انا شحن كنت 400، كنت شحن 400 وشحنت يعني، بس اشتريت لبس واللبس بطل موجود، ما بعرف هيك كأنه اعطاني خلص بطل موجود. واشتريت المشة ف والشعر لا، شعر ما اشتريتش، بس ان شاء الله ان شاء الله انه راح اشحن غير قريب. Okay، كان في بحبها. Okay، طبعا صرت مجمعة 1000، اللي كان بيعرف اني انا كنت مجمعة 6000 او 7000، بس زي ما قلت لكم صرفتها يعني. اشتريت صناديق واشياء كثير حلوة بتجنن. ف هي بس لا طيب. طبعا في map ضليت افوت عليه يطلع لي murder، كان يعني 7 اشخاص، كان ضل يطلع لي murder خس murder sheriff بعدين murder، يعني كان اشي بجنن والله. تفاجأت، فكرت انا داخل على حساب ثاني انه مستحيل يطلع لك مرة ثانية كثير ورا بعض، كمان يدخل المشكلة ورا بعض هيك. Okay صح، دقيقة اوريكم هون ما كم بس، تمام ب800 قربت يعني 186. فقربت بشكل ثاني. ترى هاي ظلت تلحق فيني، بعدين شكيت انها قاتل، بعدين طلعت هي قاتل. ما ثاني هذا ال sheriff، هذا راح يضل يطلع له sheriff 100 مرة. بس الاثنين تمام يعني يمكن ما يموتني. مين مات؟ مين فاز؟ Okay الشرطة فاز. طبعا انا جاي على بالي كثير اصور MM2 هالسنة، بس انه افوت على MM2، طب شو اسوي؟ ما بيكون في عرب بالمرة. وإني اسوي تحدي باللون الكامل زهقت منه، وسويت لكم اياه انا وصاحبتي. ف يعني انه شو تسوي ب MM2؟ بس ان شاء الله انا قاعد بحضر فيديوهات على map البيوت قصدنا، فبفوت على map البيوت عشان اجيب اي فكرة اي فكرة اي فكرة اقدر اصورها. Okay طبعا نشوف هاي سكينة ولا طه. Okay ان شاء الله هاي راح اجيبها زي ما قلت لكم. هاي صراحة ما اعرف، يمكن لا، ما بعرف ايش بتسوي، بس طابة هاي يعني لازم اجيبها غصب عني عشان اقدر اوديها هون. ف طبعا guys اول مرة اجيب اشي من التحديث الجديد. طبعا هذا قاتل، انا ما كنت اول اشي اجيب يعني اشي من اي تحديث، لاني انا ولا عمري جبت من اي تحديث، من اي تحديث، يعني من اي تحديث ولا عمري جبت منه اشي. بس هذا التحديث مو فيك، حبيت اني اجيب منه صراحة لانه سكنات وبقدر اجمع، لما انا بجمع مصاريف فقلت انه عادي بقدر اجمع. بس صراحة اول ما اجيت طبعا استغربت وين هاي، يعني من وين فيش إلها هاي علامة، طلعت مع هاي. أنا لازم بجمع مصاري وبجمع من هذول الطبات، لأني المصاري ضروري لازم بدي أفتح كمان صندوق، أو مش الصندوق لأنه جا بالي هاي أفتح السنة. okay في اشي من الرقصات وين يا ربي راحوا؟ استنى ان شاء الله الاقيه، ما اعرف وين كان، بس انا كان بدي اشي ضروري اخذه. هو اشي ثنتين ما راح اقدر اخذه انا عارف، لانه ب6000 بس، اللي جمع عليه بقدر يعني. فانا بدي قدرة الاختفاء، واكثر اشي ضروري يعني لازمت لي اياها هي هاي. بكون انا موت كل الناس، بس يعني ضايل لي بس اثنين، واحد بالاخير بعد ما يخلص الوقت بطلع، بس من وين بطلع ما بعرف من وين بطلع هيك فجأة. فصراحة انا هاي لازم ضروري اول اشي لازم اشتريها، بعد ما اشتريها لازم اشتريها بعدين ضروري، يعني ثنتين بحتاجها، مش والله واحدة واحدة لا، صراحة ثنتين بحتاجها، بس الاكثر قدرة اني اقدر اشوفك يعني، هاي القدرة الاكثر يعني لازم اللي احتاجها ضروري. لحد الآن أنا سامعة، أنا ما أعتقد سامع صوت قتل، بس من وين قتل؟ لا مش راكبها خلاص. قلت لكم انها هي. تعرف ليش بدها تموت؟ تموتني خلاص. okay على 40 موتتني بالضبط. okay حلو عادي nice. طبعا guys ان شاء الله زي ما قلت لكم اني حاشوف اي فكرة واصور لكم على MM2. ما زي ما قلت لكم دايما انتوا شفتوا لحد الان بيطلع sheriff، ما بعرف مهكر انه يطلع sheriff، لو بده يهكر او انه مهكر خليه يعمل قاتل، قاتل احلى. صراحة ال sheriff انا ما بحبه، يعني ماشي بحبه الا اذا يعني الا اذا كنت عارفة مين قاتل ومو كان جنبي زي هيك، انا كنت بحب يعني ال sheriff بيوترني، اما القاتل ماشي بيوترني عشان ال sheriff ما يموتني بس، اما عادي بقدر اموتهم كلهم. wow طيب يا رب murderer، يا رب murderer، يا رب murderer. yes دعوتي استجابت، دعوتي استجابت، الحمد لله الحمد لله. okay راح نجرب السكينة مع بعض، طبعا انا مجربيتها بس يعني مو كثير. okay بدي هيك ناس لحال، ما بدي انكشف من اول مرة صراحة، عشان تستاهل. This audio is made by 4each. Yes. لا ما تقولي ال lag دايما، الحمد لله مش دايما. okay المفروض هسه طب هسه كيف sheriff؟ انا طلعت السكين مثلا، ذكروني اذا انا طلعت السكين او لا. يكون مهكر ويعرف ان انا السكين. انا صراحة ما استوعبتش ايش اللي صار، فاكتبوا لي بالتعليقات شو اللي صار. فعليا انا ما عرفت ايش صار، متت فجأة. طب كيف عرف اني انا طلعت السكين؟ طبعا راح ارجع اعيد اللقطة اشوف كيف. okay راح العب كمان معاكم اخر game بعدين اطفي الفيديو. زي ما قلت لكم مو شرط انه يطلع level كم 100 عشان يطلع لكم الاحمر، صراحة يمكن من الاسلحة او لا. طلعت الشيف، يلا خلينا نجرب. بس زي ما قلت لكم يعني من هذا هذولا هم اللي بيطلع لكم احمر يعني. لا شو صار؟ لا ما تقولي لي سلاك. لا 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 أمانة لا. خلاص تمام. مين sheriff؟ أنا sheriff شو مالي؟ أقصد مين قاتل؟ مين قاتل؟ ما لما أجي أنا أطوخ بظل هيك أعمل وأبلش أطوخ صراحة، هيك بحس أحسن. okay أنا حسب هاي بابلو بهاي. خلاص موت تموت. okay. بس ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، تحطوا like share واشتركوا. بس bye.